الصحن تاعنا تاع الرفيس. شوفوا كيفاه جا، شوفوا الكعبة كيفاه جات، شوفوا ما شاء الله. ان شاء الله تجربوها برك على طريقتي، تاكلوها بالصحة والهنا وشهيه طيبة، وشكرا. بسم الله وتوكلنا على الله، والسلام عليكم. ان شاء الله تكونوا بصحة جيدة ومتنين يا ربي، مرتاحين ان شاء الله. راح ندير لكم الرفيس. الرفيس حنا نقولوا له في الشرق الحق نقولوا له الرفيس التونسي، وكل واحد كيفاه يقول له، طمينه، رفيس تاع الغرس، كل واحد كيفاه يسميه. انا نعطيكم اسمه واش نقولوا له حنا، وانتم سميو كيما تحبوا. ها عندي الغرس لهنا وعندي الدقيق. الدقيق انا ما نكيلش، نحط برك عيني هي ميزاني. حطيت المقله تسخن، ودرك بسم الله نحط الدقيق كيما هكا نحمرو، لازم يتحمر، ونحطو على الغرس وندخلو في بعضه بربي ان شاء الله. جربوه برك على طريقتي. ها درك نقعد نحرك كيما هكا حتى يحمر. ها شوفوا كيفاه بدا يتحمر كيما هكا، ما تخليهش يتحرق وتقعدي طول معاها. ها تحركي باه ما يجيكش فيه ريحه الحريق وريحه الشياط، تقعدي هكا تحركي بالطرف كيما هكا. درك نصيرو ونحطو على الغرس بعد، خليه يزيد لي شوية حمار. شوفوا كيما هكا نحبس. ها درك نحبس ونحطو على الغرس وهو سخون كيما هكا. درك نحكم نفرغ كيما هكا، لازم نصيرو، لازم تصيري. نشوف لما كفانيش نزيد كيما هكا. دركا نحكم بالمغرف، نحي المقله ليه ونحكم بالمغرف، ندخلو فيه شوية خاطر ماه سخون ما نجمش نديرو بيدي، شوية برك. وبعد لازم ندوح يدي باه تشوفي يعني تحبسي الدقيق ولا. درك ندخلو شوية في بعضه ونرجع لكم. هاني حطيت المارغرين ونحكم ولا زبدة ولا كيما تحبي. ودرك نشوف الدقيق لا شتو مازال يعني ناقص الدقيق، نزيد نحمص له شوية تاع دقيق كيما هكا، ندخلوه مليح ومن بعد نعجنوه، ندخلو حتى هو الغرس والمارغرين في بعضاهم. ساهل واش نقول لكم ومليح. ها هو دركا نحكمو نعجنو مليح، ندخلو في بعضه ونقرصو ونقصو، نزيد له شوية دقيق، شوية ناقص تاع دقيق. هاني زدت حمرت الطرف ها كيما هكا. دركا نطفي عليه ونزيد نفرغو فوق الغرس تاعو. ها دركا كيما هكا. دركا ها دركا نلمها مليح ونقرصها ونقصها قدامكم بربي ان شاء الله كيما هكا. لازم تدخلي كلشي في بعضها. دركا هاني حطيتها لهنا. دركا واش ندير، نحكم نقرصها كيما هكا. دركا نجيب له القراص باه نطرحها تجيني قد قد. ها كيفاه نديرلو باه نطرحو قد قد، وما ديريهش عالي بزاف وما ديريهش واطي. ها ودرت شوية بركة باه ياكلوه الكل. نطرحو قد قد باه كي نقصو يجيني متساوي، ما تجينيش كعبه خشينه وكعبه رقيقه كيما هكا. هكا نجيب الموس ونحكم. ما كانش ما سهل من هذا. دركا نحكم نقصها مقروضات كيما هكا. ها دركا نعدلها. دركا نعدلها من الكل كيما هكا. ها شوفوا كيفاه جا. شوف دركا نقصهم كاملين ونحطهم في الصحن التقديم. ها الصحن تاعنا تاع الرفيس، شوفوا كيفاه جا، شوفوا الكعبة كيفاه جات، شوفوا ما شاء الله. ان شاء الله تجربوها برك على طريقتي، تاكلوها بالصحة والهنا وشهيه طيبة. وشكرا.